تكبيرا بأنه هو الإله الوحيد الذي خلق الكون ودبر أمور الأرض والحياة. لذا نقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشكر الله سبحانه تبارك وتعالى لأنه هو المتصرف في الأحوال، هو المتصرف في الكون، هو المتصرف في الأمور، ألا له الخلق والأمر. لذا نقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونكبر ربنا بتبجيل وتشريف وتعظيم وتكريم وابتهال، لأنك أنت الله لا نعبد إلا إياك. ولذا نقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وهو الذي أرسل إلينا سيد البشر خاتم الأنبياء والمرسلين محمدا النبي الأمين، وجعله قائدنا الأعظم ولا فخر عليه، بيده لواء الحمد من آدم إلى عيسى تحت لوائه. ونعظم ربنا ونشكره على هذه النعمة اللزيمة الجليلة إذ أخرجنا وبعثنا في أمة سيد الأنام. ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونعظم ربنا ونشكره ونبجله تبجيلا. والذي أنزل إلينا الفرقان وقال في حقه تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. كتاب محكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. تنزيل من عزيز الرحمن، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ما لنا لا نحمده وما لنا لا نحكم على حمده وعلى مدحه وعلى تشريفه وتكريمه لنا بإنزال أعظم الكتب لنا إماما وقائدا. ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا ربنا ويا خالقنا قد أنعمت علينا بنعماء ظاهرة وباطنة، النعماء الجلية والخفية، منها كما قلت في كتابك الحق المبين اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فيا ربنا قد آتيتنا هذا الدين اللذين، دين الإسلام، دين الأنبياء والمرسلين، دين النجاة والرحمة، دين العدل ودين الامتنان، دين العلم والنور. فيا ربنا ويا خالقنا نشكر لربنا ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا للمسلمين أن يرجعوا إلى شرائع الحلال والحرام الذي قد آتانا هذا الدين اللذيذ وآتانا الأحكام والأوامر. وقد صمنا في شهر رمضان وقمنا في ليالي هذا الشهر اللذيذ، وقد آتيتنا يا ربنا شهر القرآن وشهر الرحمة والغفران وشهر النور والإيمان. وقد تأثرنا من هذا الشهر اللذيذ من لياليها ومن نهارها ومن كتاب ربنا
ومن ذكر ربنا ونقول بألسنة كما قلنا في الليالي وفي النهار من هذا الشهر العظيم ونكبر ربنا بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا ربنا نعظمك ونبجل ونكبرك يا ربنا قد فتح لنا باب الرحمة وباب التوبة وباب الغفران، وقد قلت بلسان نبيك المبين حق المبين وهو أصدق القائلين. وقد قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال ربكم الجليل في يوم الفطر المبارك ما لا تسألوني في هذا اليوم لدنياكم إلا نذرت لكم ولا لآخرتكم إلا آتيتكم. فيا ربنا نسألك من جنابك الكريم أن تغفر لنا ذنوبنا وتطهر لنا قلوبنا وتصلح لنا أعمالنا وتخرجنا وتخرج بيوتنا وبلادنا وأمصارنا من الظلمات إلى النور، ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. فيا ربنا قد آتيتنا الأموال وقد آتيتنا من العناصر ومن أسباب الرزق والحوائج، ونشكرك يا ربنا على النعماء الظاهرة، ونسأل من جنابك الكريم أن توفقنا أن نطلب الرزق طيبا حلالا من جنابك الكريم، وأن نجنب نفوسنا من طلب رزق الحرام، ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا ربنا نسألك وندعو من جنابك الكريم أن تسلكنا مسلك أهل الإنعام الذين جعلوا كلمتك الله العليا وجعلوا كلمة الذين كفروا السفلى وعلوا كلمة الدين كلمة العدل والإسلام. هم منار الإسلام، هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم الذين بذلوا نفوسهم، الذين بذلوا أموالهم، الذين هاجروا من بيوتهم، الذين تركوا أوطانهم وأحبتهم، والذين نصروهم نصرا مؤزرا. ونقول بقول كما أعلوا كلمة ربنا في جميع ميادين الحياة نعلي كلمة ربنا، ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونسألك من جنابك الكريم أن تحيينا على ملة نبينا صلى الله عليه وسلم وعلى ملة الأنبياء والمرسلين وعلى كلمة الإسلام والتقوى حين ارتحالنا من دنيانا ويوم نشورنا يوم القيامة، أن يجري على ألسنتنا بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ما لنا لا نتوكل عليه، ليس رب سوانا، ليس خالق سوانا، ليس مالك ورازق سوانا. ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونؤمن به ونتوكل عليه ونستغفر من جميع الذنوب والخطايا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر. نسأل من جنابك الكريم أن يشرح صدورنا للإسلام
كما قال في كتابه اللذيذ أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربي فيا ربنا قد آتيتنا نورك المبين. ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونصلي ونسلم على سائر الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامك عليهم أجمعين كما قلت في كتابك الحق المبين وأنت وقولك قول من أصدق القائلين. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد كما أمرتنا في كتابه اللذيذ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه ما لنا لا نصلي ولا نسلم على نبينا المبعوث الذي أظهر دينك على سائر الأديان الذي قاهر الجبابرة والقاصرة والقياسرة ودمغ الباطل وحق الحق ليحق الحق ويبطل الباطل. ونقول بقول الله أكبر نصف نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم ونقول ونشكر أمامك بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونصلي ونسلم على سائر أصحاب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وخاصة على الخلفاء الأربعة وعلى أولهم بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق وعلى ثانيهم ناشر المنبر والمحراب خطيب المنبر والمحراب الذي أوتي فصل الخطاب سيدنا عمر بن الخطاب وثالثهم سيدنا عثمان بن عفان الذي هو ناشر القرآن والفرقان كامل الحياء والإيمان. وعلى رابعهم أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضوان الله عليهم أجمعين. قد رضيت عنهم ما لنا لا نرضى منهم. ونقول على هذا بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قلت وقولك الحق المبين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ما لنا لا نتعظ بوعظ ربنا ما لنا لا نتأثر بوعظ ربنا ما لنا لا نتقبل بأمور قد وعظنا ربنا الجليل. ونقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وتم وهم وأعظم وأكبر. ولذا نقول بقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.